اهلا وسهلا كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. غبرت عليكم بزاف وشحال هادي ما لحقت شي فيديو، غير سمحوا لي نجمعوا هاد الشعيكيكه بعدا باش نهضروا. غير سمحوا لي، كان ماشي ليا خلاص الصوص، ضربني البرد. ايوا الصوص هرب. اش كتعاودوا؟ كلشي بخير، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، ذكرى مباركه ان شاء الله على الجميع. سواء اللي شاف هذا الفيديو اليوم اللي غيتحط، سواء اللي شافوا من بعد، مرحبا بكم والف مرحبا في القناه ديالي. نتمنى القبيلات ديالي سواء رجال سواء عيالات مرحبا والف مرحبا بكم، وكتشرفوني بزاف بالمتابعه ديالكم. نتمنى ما تحشمونيش وديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس وديروا لايك لا فيديو ديالي وتبارطاجيوه، علاش لا؟ مرحبا بكم، ما خاسرين والو، بركوا على ديك ابوني فعلوا الجرس. مرحبا بكم والف مرحبا. المهم كيف ما شفتوا غبرت عليكم بزاف، ودابا جيت لكم بواحد الوصفه ديال الوجه خطيره خطيره، كطرد الوجه هكا كيشقشق. ونقولوا لي بالصحه الحناني، رانا حنيت، ربي يحن عليا ويحن عليكم يا ربي يا ربي. المهم الكبيده دابا غادي ندير واحد المقشر، وغادي ندير واحد لو ماسك خطير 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 وساهل، والمكونات راه موجوده عند كل شيء. ما يمكنش المكونات اللي غنقول لكم دابا يكونوا ما موجودين عند حتى شي واحد. ايوا هانتوما قلت لكم راه ما يمكنش المكونات انهم ما يكونوش موجودين عند شي واحد. مكونات عند كل شيء، عند كل شيء في اي دار. هاد لي ماسك اللي كنديروا، الوصفات اللي كندير دابا راه ما كاين غير التصوير والروتينات، حيت كانت ديجا تهرست ليا السيبورا ديالي. ايوا ودابا يلاه صايبتها، الحمد لله انها تصايبات. مازال ما فرحتش بها، الحمد لله انها تصايبات. ايوا دابا ما كاين غير لي ماسك، ما كاين غير الشهيوات، ما كاين غير على برا. ايوا كيف ما قلت لكم غادي ندير واحد هاد الشهر ما سمعلو. كيف ما قلت لكم غادي نديروا واحد المقشر، وغادي نديروا واحد لو ماسك. ايوا نبداو دابا باش تعرفوا المكونات. ممكن كيف ما قلت لكم انا راه كنبدا داكشي على المباشر، كنعطي داكشي بالواضح. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هذا ما ورد، هو ما ورد. ايوا هذه اللي هنايا قهيوه. انا هاد القهيوه اللي دايراها هنايا دايراها على حساب لي ماسك، دايراها غير على حساب لي ماسك، خاويه هنا دايراها غير على حساب لي ماسك. ها نتوما غير شويه ديال القهوه، وغادي نديرو فيها ما ورد بحال هكا. نديرو معايا القد ديال ما ورد. قفضي يا اختي على دوك الدرعان، ونوضي يا اختي حيدي العكز. كيف ما كتشوفوا كنحركو، انا كنحرك غير بيديا، كنحرك غير بيدي. هنا جريتها، غنزيد واحد القهيوه، واحد شويه بحال هكا. ايوا غنحركها. المهم كيف ما قلت لكم ها نتوما القهوه راه مكون خطير للبشره، راه ما يمكنش دير القهوه للبشره ديالك وما توليش هكا كتشعل، راه امبوسي امبوسي. المهم كيف ما كتشوفوا غادي نشد بحال هكا وغندوز على وجهي. بسم الله. غنطلي وجهي كامل بحال هكا. شعري ها نتوما شوفوا راه ما مصايب ما والو، رانا دايره ليه واحد الوصفه وغسلته بقى بحال هكا. الفيديو جاي غندير لكم وصفه ديال الشعر كيفاش يبقى لكم هكا بلا ما تحتاجوا لا للصالون لا والو. ممكن كيف ما قلت لكم كنطلي وجهنا كامل غير قهيوه وما ورد. ديك المره درت قهوه وسنيده، دابا بغيت نبدل شويه غندير غير قهوه وما ورد. ما ورد راه صحي، ايوا قهوه راكم عارفين المنافع ديالها خطيره. ها نتوما الكبيدات، انا راه كنطلي باش ما تقولوش راه حكا راه كديري لي ماسك وما كطليهمش نتيا ولا. انا راه كنجرب في وجهي، هو الاول عاد كنعطيكم لو ماسك. هانتوما كيف ما كتشوف انا دابا درت القهوه كامل على وجهي كامل. ايوا المهم هانتوما كتشوفوا انا دهنت على وجهي كامل.
دابا غنخليها المده ديال 20 دقيقه، ايوا ورجع لكم باش تشوفوا النتيجه من بعد المقشر، باش تطليو معايا لو ماسك. بقاو معايا ما تمشيو حتى شي بلاصه. بيزويس بحال ديما شحال ديما. ايوا ها نتوما من بعد ما غسلت وجهي، انا كنمسح وجهي بهادو، كنمسح بهم وجهي، حيت هذاك لي سيرفيات ديال دلع وداكشي كيبقى يتفرتت وكيلصق ليا في الوجه. انا خديت هادو كنمسح بهم، كنمسح وجهنا مزيان، كنشفوه. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه غير المقشر ورد ليا وجهي خطير. هانتوما كيف ما كتشوفوا، شوفوا الفرق، رد ليا وجهي خطير. ايوا دابا غادي نمشيو لو ماسك، لو ماسك المهم ديالنا. هانتوما كلشي كيبان قدام عينيكم. جيبوا هاد كلينكس نحطو فيه العظيمات، نديرو هكا. المهم الطبيصيل كيف ما كتشوف انا كنحط شويه على القدر ديال وجهي والنص ديال عنقي. فيما طلع وجهكم ديروا حتى عنقكم. بالنسبه للبنات اللي ما كيديروش الزيف، كتعري شعرك كيبقى باين لك، باين زعما كيبقى باين الفرق ما بين الوجه والعنق. المهم عندي هنا الشوفان مطحون، راه زوين للتبييض ديال الوجه. عندي نيدو، وعندي هنايا الغسول الابيض، وعندي هنايا شويه ديال الخماره ديال الحلوه الحمراء. الحلوه الحمراء راه خطيره للوجه. عندي الحامض، كنديرو قطيره ديال الحامض، قطره ديال الحامض، قطره. عرفتوا شنو هي قطره؟ يعني شويه من المعلقه الصغيره، غير شويه، غير ديك التنسيمه ديالو صافي. ما ورد المساند الرسمي. الا ما كانش عندكم ما ورد تقدروا تجمعوا هادشي بدانون مسوس. دانون مسوس راه تا هو زوين، تقدروا تجمعوا هادشي. المهم كنحركو، كنديروا معلقه هكا باش ما نخلطوش. انا راه قلت لكم كنحركها بيديا. عندي لي بانسو قسما بالله وما كنحملش نديرهم، كنحرك بيديا. نتوما كيف ما كتشوفوا والله البنات غير جربوا هاد الوصفه. دابا ما حيت دابا الشتا جاي الجو ديال الجو بارد ودابا كاين الشمس، الحاجه اللي درتوها لوجهكم غتعطيكم واحد البياض خطير ما غيجي ان شاء الله بحول الله. فين غيولي الصيف حتى غيرجع وجهكم هكا. المهم انا كنديرو هكا، كنخلطو هكا. قلنا الشوفان مطحون والغسول الابيض، معلقه ديال الشوفان مطحون كبيره ومعلقه صغيره ديال الغسول الابيض وشويه ديال الحامض، شويه غير شويه ديال الحامض. وهذا حيت الحامض راه كينشف البشره. الحامض اللي دوزتو على وجهكم غير بوحديتو راه هذاك بحد ذاته ماسك. وعندنا ما ورد، وعندنا شويه ديال الخماره ديال الحلوه ونيدو، معلقه ديال النيدو. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيولي خليط بحال هكا. بسم الله بسم الله، تنطلي هكا، تنطلي فاصل اخر. تنطلي السنطيحه اختي، السنطيحه السنطيحه شويه. هانتوما انا راه شويه. ايوا كان هذا هو لو ماسك ديالنا. دابا غنخليوه على البشره ديالنا لمده ديال 20 دقيقه حتى هو، وملي نغسلو غادي نرجع لكم باش تشوفوا زين يا اختي. المهم ما خاسرين والو، ديروا ابوني وفعلوا الجرس، ما خاسرين حتى شي حاجه. تعاونوا معايا وتنتوما ان شاء الله تكونوا مستفيدين ومفيدين ليا في لي كومونتير ديالكم. مرحبا، سوا زوينين سوا خايبين. نغسل لو ماسك ديالي من هنا 20 دقيقه. ايوا ها انا جيت لكم من بعد ما غسلت الماسك ديالي. ها نتوما ترجعوا نمسحوا وجهنا بحال هكا. هانتوما كيف ما كتشوفوا والله حتى ماسك خطير، اقسم
اقسم بالله لا ماسك ولا اروع. واعر بزاف، كيخلي البشره خطير. هانتوما كيف ما كتشوفوا الشعره كيف ما قلت لكم، رانا ما دايراش لي سوشوار ولا شي حاجه، دايره لي غير كيراتين طبيعي. ملي غادي نسالي هاد لا فيديو ان شاء الله غدا ان شاء الله نصور لكم فيديو على الشعر ديالنا كيفاش يولي بهاد الجماليه. ايوا كان هذا هو الروتين ديال البشره ديالنا كيف ما كتشوفوا، بياض خطير. كان هذا هو الروتين ديال البشره ديالنا. المهم اللي كيجي عيان من الخدمه نتمنى ان شاء الله يكون يعجبك هذا الروتين اللي درت للبشره ديالي وتجربوا، وما نكراش ديروا لي لايك لا فيديو الا عجبكم. هنا حيت غسلت وجهي قفطت كمامي. ديروا لي لايك لا فيديو الا عجبكم، بارطاجيو علاش لا، وديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. ما خاسرين والو، ديما كنقولها لكم تعاونوا معايا. ديروا لي ابوني وفعلوا الجرس. تهلاو ليا في راسكم بزاف. الفيديو الجاي ان شاء الله نتمنى كل شيء جرب هذا الروتين اللي درت انا اليوم، فريمون واعر. هذه ديالكم كاملين. باي باي.